بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. جيشتين بفصل ترك الفصل الخامس، علوم تفسير القرآن. جارك كردوتي دابش ليكميان باز علم التفسير دكا، دوميان علم أصول التفسير، سيميان علم مناهج المفسرين، سوارميان علم أحكام القرآن، بينزميان علم الناسخ والمنسوخ في القرآن، ششميان علم متشابه القرآن، حفتميان علم مشكل القرآن، هشتميان علم مبهمات القرآن، نويميان علم المناسبات في القرآن، ديم كوتاي ترجمة القرآن. يكم شد أولا علم التفسير. تعريف التفسير من مادة فسر، دار المادة أصلي فاء سين راء فسر. أجر اللغة بين سيد يمكن وشي فسران، كلمة فسران للغة دار ومعانيها تدور حول الكشف والإيضاح والبيان. هم يتقارت نسر درخستون ورون كرنو أشكرها كردنا. أما المراد بالتفسير هنا تفسير القرآن، بلما بس دير له سبارت بالتفسير القرآن سما بس برزان كبيدا قتري التفسير في الإصطلاح، تمشي تفسير لروي الصلاح لأهل تفسيره، يعني بيناسية زور وردي زور زوان بيانو معاني القرآن الكريم، روم كرنوي ماناي قرآني بيروزا كذلك بيانو معاني ما بس مان بيتيام هر زانستيك اگر هاتو يعني هر شتي اگر هاتو بيوندي بمعنى نبو ناتيتنا وتفسير سابون منا كيفية الأداء. علمي قراءات تفسير نيا هروها جماري آيات كان او نيتيان علمي تفسير نيا لبر اوي بيونديان بمعنى قرآن ونيا مباشرة. أجرتي عندك فوائد يعني مستنبطة، عندك شكل بابي استنباط باس كراوة، بلام أوانه هيتيان يعني نابت با تفسير دبر أوي تفسير بيناسكي أوي كوا دبيت أو زانسة بيوندار بس بمعنى قرآني بيروز يعني واتها كيتيا. الفرق بين التفسير وعلوم القرآن ديارك لتمهيدك لسرتا باس ما كرت تفسير وعلومه علوم التفسير هميان جزء كان لزانستكاني قرآن، ولكي ندرك الفرق بوي يعني جوازي بزان لنوان تفسير علوم القرآن جوازيان سيبرزان يعني دين سير دكن أو معلومي كإسادة مانوي بدواي دا بقارن يعني كبيمان دبخشرين. إن كانت المعلومة القرآنية تؤثر في فهم معنى الآيات فهو من علم التفسير. هر زانيارية قرآني كاريجري لسرماناي آيات القرآن هبي أو بيدا قلت علمي تفسير كاجا علمي تفسير تبيت علوم القرآن من باب الأولى. وكتسي معرفة مفردات القرآن بقول منك لفظ الصمد في سورة الإخلاص وشي صمد لا سورة إخلاص كهاتوا معناه كي أجر بمعنى يبزانين أو بيدا قلت علمي التفسير. أما إذا كانت المعلومة القرآنية بلا ما جهات الزانية القرآنية كان لا أثر لها في فهم المعنى هيت كاريجرين أبو لسر معنى كي تجيشني معنى فهي من علوم القرآن وليست من علوم التفسير. أولا علوم القرآن دادا ندري بلام علوم التفسير دانا ندريتن. وكتب رزان معرفة فضائل سورة الإخلاص. سورة إخلاص أزرو باداش تقاليك زورا زانيني أزرو باداش سورة إخلاص كاريجري لسر تفسير نيا بو دبتا علوم القرآن نابت علمي تفسير. وهروها جوازي لنوان تفسير تأويل استنباط تدبرتها كم يعني التأويل برزان لكلمي الأولي والجراء معناه اللغويتها يعني معنى الرجوع قرانوا. تأويل الكلام هو الرجوع به إلى مراد المتكلم يعني قرانوي قصاء يعني معنى كي بوبزاني متكلم كسية كم كقصدك ما بس تيتسيا أوش هم لكتاب هم للسنة بو معناه هاتيا ليرى لها مش اشتيشي جواني نسيوان دريزو زارو شيء تفسير يعني شرح بول من بو نارين شرح القرآن درين تفسير القرآن بول شرحي سنة بيغمبر إخوان نارين تفسير حديث درين شرح حديث ديارة وكو غلبتان يعني زور بإزانيان وشيء تفسير يعني تايبت من كردوا بقرآن وهروها وشي شرحي شان تايبت من كرو بكلامي بيغمبري خواو واشتي تشير كواتا التفسير تايبت من دا كجمان دبي اكثر ما بس دي بي
شرح كردني كلمات قرآن كاتە لێرە وشەی لە مەسەلەی تەویل کە گوتمان لە قورآن و لە سونە بە دوو مانا دێتن. یەکەمیان الحقیقة التي يؤول إليها الكلام، يعني ئەوەیە کە ئەو قسە ئەسڵەکەی چییە، ڕاستیەکەی چییە، هەروەکو لە سوورەی ئەعراف لە ئاەتی 53 هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. أول لما بستي سيا أو كلام حقتي أو كلامك أصل كيتشيا دوميان بيان مراد المتكلم، وهذا هو التفسير. متكلم بس سيا سكر ما بس سيا أو ما بس بي تفسيرا. وهر أوشك أو حديثي بيغنبري خواه صلى الله عليه وسلم كلا حديث ابن عباس مشهور باز ذكره كدعاء بوكردو فرموت اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل. التأويل ربما معناه تفسير ديتين بويا اسمان بوبا دردكي. مفهوم الثاني للتأويل يوافق معنى التفسير أو تأويل أجرهات ما بس بيان مراد متكلم ما بس سيا أو بيدا قتري تفسير. هروها استنباط لما دي نبطة والجراوة التي تدور على أصل واحد وهو استخراج الشيء وتطلبه لأجل حصوله. در كردني شتيكو بدواي داغران تاوكو بدستي بيني. والاستنباط من القرآن هو استخراج المعاني المترتبة على المعنى المراد من الآتي بطريق صحيح. در هنا نمانا بوتسي المترتبة تي ترتب تي بدواي خويديني على المعنى المراد أو ما نام بس تسيئة برقاية دروست. وعلى هذا فالاستنباط من الآتي مرتبة تأتي بعد تفسيرها. استنباط لدواي تفسير ده يعني مرتبة تفسير لبيش مرتبة استنباطا وبيان معناها والمراد منها، وكذلك من خلال ربط كلام له معنى بمدلول آت. لذا كلامك يعني كسيدة من كلامك يعني جملة كمانات هي شون ربط ذكرت شون ده بس ريته بمدلول آتك معنى آتك تيا ذا بهر نوعي بلا أنواع ربط ذا مثلا دلالة إشارية دلالة مفهومة وتندان دلالة ترشك لما بحثي خول دواتر بس ذكر إلا اكتبي أصول دلالات الألفاظ كوالا اكتبي أصول بهمان شدلوي زور بالتفصيلي بس ذكرتن. زابوه استنباط تفسير نية برزان وحده خارج عن حد التفسير. في ناس كاشي تعريف كاشي لقر تعريف التفسير خارجي تعريف التفسير الذي هو بيان معنى المراد من الآية. لبروي التفسير يعني معنى آياتك ما بس لو آياتي. لذا تجد كثيرا مما يرد في كتب التفسير من نكات بلاغية. ده بالنسبة لكتب التفسير نكات بلاغي باسكراوا لطائف لغوية هروها ملحن علمية يعني ملحن علمية وهروها آداب تربوي أحكام فقهي خفي هداية قرآنية حرحميان أو خارج عن حد البيان الذي هو التفسير هميان أو دروي تفسيرا لكنه داخل ضمن علم الاستنباط من القرآن. أواني تازة باسمان كرني كاتب بلاغي لطائف لغوي آدابي تربوي أحكام فقه كان أوانا خفي كان خاصة أوانا هميان دطانين بن لناو زانستي استنباط دا قرآن دا خوي دبينيتوا هروها ديار أوش خوي پروردگار هندي كس يعني لهندك مفسر هندك علماء هي خوي جورا أو يعني فتح الله له على قلبهم أو في قلبهم كابطوان بجنا أو استنباطي أو زورا أو شتانب كان كتازة باس ما كردوا سيم يعني التدبر قال لما بحثي لباسي تدبر القرآن لي باس ما كرد كقطمان النظر إلى وراء الألفاظ من المعاني والعبر والمقاصد سير كردني دواي لفظة كان دواي دربرينا كان دواي أماجا كان لروي مانا لروي عبرة دوار قرتنو ما بستا كان كأوش سن علمي بسودو سنكارتي يعني برهم بخشمان بيد بخشتن كأوش ديارة صريح بأن تدبر القرآن ليس تفسير تدبر تفسير نيها سكو تفسير بياني معانيها ذا بس آية أجر بي سيد كان تدبر سبارت بمعنى كامل لدواي كامل ديتن تفسير لبيش دراكا كسي أجر تفسير أجر معنى نزاني زور زحمتها بهيد شويك كابوتواني تدبري تدا بكاتن زابوه مرتبة كمرتبة تفسيرا دواي مرتبة تدبرا كسي أجر بي تدبر القرآن كاد دبي تفسير القرآن بزانيتن. نشأة علم التفسير ومراحله يعني ومراحله سرهردان زانستي تفسير قناغ كاني أصل لعلوم إسلامي زانست إسلامية كان يعني
تايبت مندن خصوصا المتعلق أواني كتايبت مندن يعني أوزان إسلامياني كتايبتنا بقرآن تعلقيا هي أن يكون منشأها منذ عهد الرسول دبس هالدانا كي لا سدمي بيغمبر به صلى الله عليه وسلم ثم بدأ في النمو شيئا في دواتر السبر يواش يعني لسر خوغ شبكاتن حتى تكتمل تاوكو تواود به وتؤلف فيها المؤلفات ونسيني تدا بنسرتها ومن ثم دواتر يعني لوي أو لباش أوات فيدا دبيتن هناك فأول مفسرين كواتي كم مفسر شيء برزان هو الرسول صلى الله عليه وسلم برقش دسر أمل السوري نحل آتي تسلسارة خواهي قرد فرمي وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون كواتا كاري بيغمبر صلى الله عليه وسلم سبارت بالقرآن سيا لتبين للناس يعني بخارج رون بكيتوا كواتا كم مفسر شيء بيغمبر صلى الله عليه وسلم ثم جاء بعده الصحابة الكرام باشان صحابي بريساتون الذي نزل القرآن بلغتهم كقرآن بزماني وان دابزيوا وشهدوا التنزيل أجان لا دابزين القرآن بوا وعرفوا أحوال من نزل فيهم الخطابة من المشركين وأهل الكتاب والزاني يعني كقرآن بوشيل لسرت دابزيوا بوتي دابزيوا إن فتصدى بعضهم لعلم التفسير هنديك هول يعني هستاون بانوسيني تفسير وتميزوا به يعني تفسير يعني كردوا وبتفسير بمفسير بتفسيره يعني الشهريان بلاو بوتوا وعقدوا مجالس العلمية الخاصة به تن مجلس دانشتين زانستي تايبت من بتفسير يعني هبوا وكل وانا كعبد الله بن مسعود كصالي سيدو وفاتي كردوان وعبد الله بن عباس كصالي شيستو هجد وفاتي كردوان أو شامو كبلغي لسروي كالتفسير علم قائم بذاته منذ عهد الصحابة رضي الله عنهم كتفسير زانستيجكي سربخويا لسردمي صحابي بريز رضا ورحمة إخوان ليبتن ثم لحق بالصحابة علام التابعين دواتر يعني زاناني التابعين أوانيش يعني الحاقا يعني هستان بشوين بيوان رويشتن وأواني كقتابي وان بون للتابعين كان ولزانس التفسير سريان هالضاو بدر كوتن وكو سعيد كوري جبير كصالي نوت بينز وفاتي كرديان مجاهد كوري جبر كصالي ساتو دو وفاتي كردي عكرمي مولاي ابن عباس صالي ساتو بينز وفاتي كردي قتادي كوري دعامي سدوسي كصالي ساتو حفدان وفاتي كردي رضا ورحمة إخوان لبي أوانا هرهميان طلبي عبد الله كوري عباس بنا رضا إخوان لبيتن دواي أوانا دواي تابعين كان برزان ثم حمل التفسير بعدهم في جيل أتباع التابعين عدد من أعلام المفسرين دواي أوانش لجيل أتباع التابعين يعني كمالك لزاناني مفسر كمقاتلي كوري سليمان كصالي ستو بنزا وفاتكي تفسير كش إستان مطبوعة ولا بردستا وهروها عبد الرحمن كوري زيدي كوري أسلم كصالي ستو هشتاودو وفاتي كردوا أو زياتر تفسير كي لنا الطبري وكتب تفسير مأثورة برو سيدي كي سجل رواية كاني أو زانا بارز نقل كرا هروها يحيى كوري السلام كأوش تفسيري كي هي صالي دوسط وفاتي كده مطبوعة لبردست مانا بلام طواونيا عندك مفقودة بزربوا وهذا هو تفسير السلف أو التفسير السلفي صالح رضا ورحمة إخوان لبيتن الذي تتضمن تفسير هذه الطبقات الثلاث يعني تشيل أخذ أقري تفسير السلف هرسي الطبقة كالصحابة والتابعين وأتباع التابعين لقر إضافة تفسيري بيغمبري خواه صلى الله عليه وسلم كأو مشهورة يعني لنا أهل تفسير كبيدا قترين التفسير بالمأثور يعني كاتب كدنين تفسير المأثور يعني تفسيري أوسي طبقة لقر تفسيري بيغمبري خواه صلى الله عليه وسلم انزا واعتنى بنقله المتقدمون من نقلة التفسير وقصروا التفسير المأثور عليه جاء متقدمين يعني بيشيناني أو كتفسير النقل الكردوان أو أنا زيادة تفسير مأثور يعني النقل الكردوان وكو ابن أبي حاتم كصالي سيصته بستحفظ وفاة دكاتن لم مقدمة كي خويه باسي أوج دكا فإن لم أجد عن الصحابة ووجدت عن التابعين وام كردوا هولم داولا صحابة نقل كما قلنا دواتر للتابعين ولسر أمر رقاش كعبد بن حميد كصالي دوسطو سلونو والطبريش كسيصته دا وابن منذر وغيري وانش حوليان دا تفسير بالمأثور لمسي طبقيان نقل كردوا بويا كضلين التفسير بالمأثور يعني ما أثر من تفسير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أي ما نقل ويك نقل كراوة جوازرا وتوا لتفسير القرآن لبيغمبر إخوة صلى الله عليه وسلم وهروها وعن صحابته
والتابعين وعن أتباع التابعين يلا صحابي برز ولا تابعين وشوين كوتوي تابعي كان. وبه تختم المرحلة الأولى بو يقناغي كم بأتباع التابعين كوتايدة كهندق لزانة ضفر من صالي دو صوت وبيس تقريبا لحدود أمصالة يعني أو سيسادة كوتايدتين، وذلك في القرن الأول والثاني. أما القرن الثالث بلام لقرن السيم ديار أواني كهاتون هستاون من النقلي تفسيري سلف بونا ذاك كم ترين زيادة أوان التفسيري يعني اجتهاد يعني نقل كردو زيادة التفسير المأثور يعني لدو إخوان نقل كردو. ثم جاءت المرحلة الثانية قناغي الدوام لتفسيره أو زيادة مرحلة التوسع التفسير يعني زيادة فراواني تدا كراوا اختلاف مناهج كان يشبه ماش تدا باس كراوا، وذلك أنه لما تنوعت المعارف والعلوم لما لو سردمي زيادة معارف كان وزانسة كان زور تربون فراوان تربون وتشكلت مسائل كل علم يعني هر علميك مسألة هستاون بشيوة كالسرت ألف كراوا ومسألة فقه أصولي فقه النحو اللغة البلاغة والتاريخ وغيرها. وشارك في التأليف في التفسير من تميز بعلم من هذه العلوم. هر زاناك أجر هاتو كسيشي تاريخي با أجر سيرنا وتفسيرك كزيادة برولاني تاريخي باز دكا همانا لروي لغوة زيادة شعر زاي هو أجر سيري تفسيرك بكيد مني تفسيرك لجهة اللغوة زور بلاوة همانا لمسألة اللغة وبلاغة وكنت تفسيري زمخشري الكشاف أجر سيري كان لاني لغوي لاني خاصة بلاغي قالك زور تدايا هي مسألة فقه وأصول فقه كأحكام القرآن كان كدواتر مبحث شيء سر بخوي اللي باسي دكين زابو بمشي وازا تصانيف يعني نسين تفسير بمشي وازانا دستي بيكرا ونسرا وهريك وصيبغي خوي يعني شيء ولوني خوي بمشي وازا ورقير مما لا ضابط له، وهذا مما جعل كتب التفسير تتفرق في المناهج. بو يا قصير كان منهج جواز بو أوزاري منهج قوردرا وشوازي شي فراوانترو وحزمي شي قورتري شي يعني اندازي شي قورتري بخوي كرت تاوكو استدرادات يعني شتيت كا مسائل تريان لناو المكان تلك لناو تفسير ده باس كراوك لمناهج ان شاء الله باسي دكن. تدوين التفسير وابرز تصانيفه يعني نسينوي التفسير و بناو بانك تيرين تفسير كان سن بريزان دطوانين يعني يمكن تقسيم مرحلة التدوين قناغي نسينوي التفسير دطوانين بكينة سن قسمك سن بشك هي كم يعني تدوين التفسير في عصر السلفي لسردمي السلفي صالحا كعصر الصحابة والتابعين ديار الصحابة يعني لسردمي خوان وان جرينجان بتدوين تفسير ندابو زيادة لو سردمي يعني طريقيا شوازي شفبيبو يعني قصا كردن قواسنوا بشوي شي زارتشي بوا بلام قطابيا كان يعني كتابعين كان سردمي صحابي بريز بنا اوان هاوستان هاوليان دا بتدوين لو تدوين السردمي وانش كسري هذا لذا يمكن القول بأن تدوين التفسير بدأ في أواخر عهد الصحابة كوتاي قرني الصحابي برز تقريبا صالي صدكانا يعني قرني كوتاي قرني يكم سرتاي قرني دوم أو شروي كالسردمي عمر كوري عبد العزيز كصالي نوتو نوها تسر حكم سطو يقبرن كالسر حكم وفاتي كردنما كأو فرماني كرد علوم كان بنسرته بما فيها تفسير لو سردمي نسراوا بويا قسيري كان أوائلي كبرن علوم الشرعي تدوين كرا كتازا باسمان كرد لو أنا روايتي تفسيرش بو إما نقل كرا لو أنا مجاهدي كوري جبر قلبيو السيري كان بو إما روايته كان نقل كراوا كتب التفسير بين يدي شيخه ابن عباس وقتابي عبد الله كوري عباس بوا كسب خوي صالي صار وفاة دكا هروها سعيد كوري جبير بها مانشد بناء على طلب الخليفة عبد الملك كوري مروان ديار عبد الملك كوري مروان كصالح هشتاشش وفاة دكا داوي سعيد كوري جبير كرديا كوا تفسير بنستوا لدواي اوانش كتابعون كان هستان دستيان كردوا تدوين التفسير وغالب لوانش كزياتر التفاسير صحفا ونسخا غير الشاملة للقرآن أقربي سيري كان يعني زياتر هندق الروايات التفسيرية هندق شوني تفسير يعني كامل القرآن شامل ببريهم القرآن نسرابته وش كهمو زياتر بإسناده والنقل ذكره وكو حديثي بيغمبري خواه صلى الله عليه وسلم دواتر كعصر أتباع التابعين ليرا زياتر برزان أقبين سير كان نشاط يشي زور قورة صالح يشي قورة لتدوين علوم يعني مختلف علوم كان علوم إسلامي كالصري هالضاو هول درابة نسين وكوكر نوش كمرحلة تصنيف وترتيب وجمع وتبيب بيدا قتريتن ولو أنا أشكال لأتباع التابعين كان كهوليان دا وتفسير النسيو ولا يزالج بو إماما ولو أنا
كأشهر كان تفسيري ابن جريج كصالي سطو بنزا وفات دكا، مقاتلي كوري سليمان سطو بنزا بهمان شد وفات دكا، يحيى كوري السلام رضا ورحمة الله عليه كصالي دوصد وفات دكات أو تفاسيرنا مطبوعا لبردستان هي جابوه دتوانين يعني يمكن تصنيف الكتابة في التفسير تانين نسين لتفسيره لمرحلة لتفسير السلف للصحابة والتابعين توان بيكين دو قسمي سرتشين الكتابات الجزئية للتفسير طبعا هذا كان هانديق لتفسير نسرا ونك كامل القرآن نيمانا وكوش كبدس ما نجيش تفسير مجاهد كوري جبرة مطبوعة، تفسير سفيان الثورية، تفسير عبد الرزاق الصنعانية كأوانا قربي وسيريان كيدا بيني تفسيري هم قرآن نية جزء يقل قرآن تفسير كراهو ما بس ما جزء يعني شاملني هرهمونيا دوم يعني الكتابة الشاملة لجميع القرآن أو الشوازي دوم هرحموا القرآن ما شاء الله يعني تفسير كراهو وإستام مطبوعة ولا بردثش هي كتفسير مقاتلي كوري سليمان كالهندك طبعا بتسار مجلدة لهندك طبعا زياترة، وهذا تفسير يحيى كوري السلام البصري كصالي دوسات أوج مطبوعة لبردس معنا بلام يعني بداخل يعني هندش اللي مفقودة نما دوام شد مع بعد دواي عصر أتباع التابعين تاوكو دقات السردمي إمام طبري ابن جرير كصالي سيصة دوفة دكاتن تطوانين لم خناغش يعني تنشتيق داب بس بكين كلوانا كتب التفسير المأثورة بويا اللي رزيا تابعي شي تفسير بالمأثور يعني هموي بسندا نقل ذكرى كعلماء أهل السنة وكاتي لتفسير وان ذكر تابعي الرواية يعني بجورانا وان لو أبرزي أو تفاسيرانش كإستال لبردسمان هي تفسير عبد بن حميدة كصالي دوسات وتسلونو فادكان إنزا شوازي شي تريج التفسير في تصانيف المحدثين يعني هر كتبه شي حديث أجر سردمي خوي به نسير ذكي تفسيري دناو داهيا لو أنا برزان كوي بدسمان جيشتو إستاشيس سعيدي كوري منصور ككتابة بناوي السنن مطبوع عشاء جزء إجلناو أو حديثانات سيكريا كتابي تفسيرها هروها إمامي بخاري للصحيح كي خويدا أو يشبه ما اشتيك بابي كتابة بناوي كتابي التفسير كواتلي رزياتر أو زور التفسير أنا دطوان لنا كتبي حديث بدوزين وكبابي يعني كتابة خاص يعني تايبت من كدوا بتفسير ثانيا التفسير اللغوي حيث ظهر بعض علماء العربية في عصر أتباع التابعين لسردمي أتباع التابعين هندق لساناني عربي يعني علماء اللغة عربي أو أنا مشهور كولا تاريخ كوباس يعني ذكرتن زياتر أو أنا تفسير القرآن يعني كرديا من جانب اللغوي لروي لغوي وتفسير يعني كردوا أو أنا شان معاني القرآن للفراء كصالي دوسط حفظ وفادك مجاز القرآن لأبي عبيدة معمر بن المثنى صالي دوسط هجد وفادك غريب القرآن لابن قتيبة كصالي دوسط حفظ وشج وفادك أو أنا قصير كان تفسير القرآن لروي لغوية سيميا لعصر إمام طبري عصر الإمام محمد بن جرير الطبري كصالي سياسة دوفة دكاتن كبيد قتري إمام المفسرين حقا ومقدمهم يعني مقدمهم لبيشي هرهم وانا كتفسير كي بناوي جامع البيان عن تأويل آية القرآن هرسند لهذيك شوين في تأويل برام أصلا كي خوي جامع البيان عن تأويل آية القرآن دطوانين برين أبرز كتب لكتب تفسير مأثور على الإطلاق شيء تفسير إمام طبري لتاريخ شاقل بيه سير كان يعني هيتس كتاب يعني طالبا قورة موسوعة لتفسير بالمأثور تفسير إمام طبري رضا ورحمة إخوائي ليبتن كأويش توسعي تدا كردوا كاتكبون منا ديت دفرمي القول في تأويل آيات كذا دواتر دي آيات كذا نسيم إنزا أو زديتن صدقاتن تفسيري إجمالي لبو آيات كذا كاتن إنزا دواتر اگر خلاف هبيتن لسر تفسيري مأثورة دي كاتت سنبشك بون من اوانك او قسيان هي بالروايات يك بيك همو بالروايات ديني قولي دوم قولي السيم انزا لكوتاي اغلبي منهج شواية كوادا بني ترجيح دكاتن در الرأي اوانا راجح ترى لبر مستندك يخوي بو بلغي جاب بلغا كان سندان شتن كوا اعماجي بيكردوا هروها باز لا قراءات دكا توجيه قراءات هروها اعاربي تداهناوا إعرابي تداهنا وأساليب لغوي أساليب العربي تداها الشواهد الشعري قال لك تداها وهروها هذا سردم إمام طبري
بمدة كمش يعني هندق لو كتباني كمشهور لكتب التفسير بالمأثور لهميان قرينكتر تفسير ابن منذر كسيصته هجده وفات دكات تفسير ابن أبي حاتم كسيصته بستحفت وفات دكاتين سارميان مع بعد عصر ابن جرير الطبري دواي سردمي إمام طبري برزان دكري لي التفسير زياتر يعني تشندك زياتر بلاو دبيتو تصانيف زياتر دبيتن تاوكو دبيت بالمئات بصدان بلام لي رعاقة داربين وتضمنت ما صفى وما كدر يعني أوي كالصافية وأوي كالتيكلا كتناوي تيكليبو وكثر القول بالرأي قول بالرأي زياد بو واعتماد المذهب الذي ينتمي إليه المفسر مفسر كالسلب مذهب يقوابو أو زكاري قريب مذهب كشهاتنا وتفسيرا إضافة إلى اصطباغ تفسيره بالتخصص الذي بارز فيه زيادة أماش أوي دبني مفسرك لتخصصك بنا أو بانبو أو دور التخصص زياتر يعني لونكي رنجكي لنا تفسيركي رنجكي بدردكود كذلك ظهرت أقوال كثيرة مخالفة لما عليه سلف الأمة ترى قولي تريش ديسان إضافة بوهاتنا كأو قولنا مخالف في قول السلف صالح رضي إخوان ليبتن واستمر التأليف إلى يومنا هذا تعاوك أمرش أم تأليف هربر دوام وهل يقلوانش داوية يعني بون منا حرصي لسروية كوا قرآن تفسير بكابوش ويكوا أو تيجيش تويان أو ليزاني ولو تفاسيرانش كار دواي يعني إمام طبري كهاتونو قلق زورن برام أوي كدمانوي تن تفسيرك اللي رباسي عندك يقلوان تفسيري ابن عطية المحرر الوجيز في تفسير الكتاب العزيز كناوي محمد كنيكي أبو محمد عبد الحق ابن غالب بن عطية الأندلسي خرش أندلس وصالي بينصت تسلودو وفادك بصراحة يعني كتفسير يشي زور جرينجا هالعنوانك المحرر الوجيز يعني هول ده تحريري أقوال كامكا يعني قول كان بدوان دابروا ليب كولتوا كم زار هي قولي لبردستي بآساني دروات أجرهات التعقيبي نبيان يعني قصيلة سرنبي تنزور زار رخنا لا قول كان دقريتو آماجة بيدكا بو تفسير يشي قلق بسودا وبتايبتش للصناعة النقدية في التفسير كأمر زور جرين ببابة دكري أو كسان بيان إلى الصناعي النقدي لتفسير شعر زابن باب قرن بو أم تفسيره دوميان تفسير القرطبي الجامع لأحكام القرآن كنيكي أبو عبد الله محمد بن أحمد القرطبي صالي شصته حفتا يق وفادك أوج زورنا وتفسيركي نقول أهل السلف كان نقل كردو وتداء أما جي بي كردوان وتنظيم وترتيب شي زور زواني هي وجرينجيش يكزار زورش ده هروكو عنوانكش الجامع لأحكام القرآن يعني أجر سيري عنوانك بك يعني زيادة أحكام قرآن يعني بعض لا أحكام فقهية كان دكاتن طالما لجر أوجدا يعني بالأثر يعني لغة يعني اشتيد علوم كان يعني إهمال كردوا باسي كردوا لتفسيرك يا خوي سيميان تفسير البيضاوي أنوار التنزيل وأسرار التأويل كقاضي ناصر الدين البيضاوي صالي شصت وهشتاوبينز كخرج مغرب أو زور استفادة لتفسير الزمخشري الكشاف كردوا ولا تفسير الراغب الأصفهاني كردوا وغيره وش كجرينجي بهماش جرينجي بآثار ده آثار السلفة وعندك حل مشكلات وإشارات يعني إشارات الوجيز المختصرة أما جي بي كردوا عندك مشاكلش لو أنا كحل أو مشكلات شون ذكرتن لتفسيرك خويدا باسي كردوا دواي أو تفسير ابن كثير تفسير القرآن العظيم كناوي إسماعيل ابن كثير الدمشقي خلقي سوريا أبوا صالح حفصة وحفظة وسر وفات دكاتن من أشهر كتب التفسير وأنفسها لأشهر كتب تفسير كزور بسودو زور باشا وعناية شيء جرينجيتشي تاج دا بالبيان القرآن بالقرآن تفسير القرآن بالقرآن وبالسنة بلام بطرق بديعة بشيء زور زوان يعني حتى لا يكاد يقاربه في ذلك المفسر كما أن له عناية بأقوال السلف يعني وديارك عنايات وجرينجي بيدان وجرينجدان بقول السلف لنا وتفسيرك يزور باز دكا وهروها باز دا أحكام فقه زور ناكاتنا بسيتنا وبابتها هسند كتابك والله أعلم إشارة بالتأليفات تريدك على حكام القرآن بو ناس يتناو تفاصيل وكو أو قرطبينيا جامع لحكام القرآن هروها اللي رأى قرباسي مذاهبش باختصار بشيء زور كرد باز دكا ورأي راجحش أحيانا هنديك زار باز دكا أو رأيه راجحة واهتمام الزور بقراءات وإعراب وبلاغة بوشتانا نداوة أوش ديارك يا كتاب الشيخ الإسلام ابن تيمية بوا رزاي خوال لولا هموان بيتن كوا استفادة لأصول التفسير مقدمة كي كباز دكا المقدمة في أصول التفسير هي
باز دەکاتن ینی ئیسفادەیەکی چاچی لێ کردووە هەروەها وەلەهو عنایە بسەردی هەروە ئەسانیدی حەدیثیش ئیشارە پێ دەکا و ئاماژە پێ دەکاتن هەندێک جار دەرەجەی حەدیثەکەی باز دەکاتن کە دەڵێتن بۆ نمونە ئەو حەدیثە حکومەکەی دەرەجەکەی ئەوەیە صحیحە ضعیفە هەر شتێکە کەوا ئاماژەی پێ دەکات وينتقد بعض الإسرائيليات حتى مسألة إسرائيليات يعني ساغڕۆ گەورت نەگەڕۆ هەر لە کۆنیشەوە گەورەترین کێشە لە مەسەلەی تەفسیر بالمأثورة مەسەلەی ڕیوایەتی تەفسیریەکە زۆر کێشەیە لەبەر ئەوەی ڕیوایەتی ئیسرائیلیەت کاتێک کە دخولی تەفسیر بوو زۆر کێشەی بۆ دروستکردن بۆ مفەسیران دروست کردی بە سەراحەت هەندێک لە مفەسیرانە کاتێک کە ڕیوایەتەکان دەینی باسییان دەکاتن باز دەکا و يمر عليه مرور الكرام کەمە هەوەکو دەڵێن یان لەسەری دەڕواتن ڕەخنەی لێ ناگرێتن و هەندێک لە مفەسیران نەخڵ هەندێک لە مفەسیرەکان عەسڵەن کتوبی خۆیان پاراستێ لە مەسەلەی ڕیوایەتی ئیسرائیلی دەرێن داعی نییە ئەمە باسی بکەین هەندێک ئەگەرچی هینابیشیان لە تەفاسیرەکان ئاماژیان پێ کردبیتن بەڵام ڕەخلە لە ڕیوایەتەکان دەگری ڕیوایەتەکەی باز دەکات لە کۆتایی دەرێ نەخێر ئەو ڕیوایەتە ڕاست نییە لەبەر ئەمە هەشیانە باسی هینایەتیان و بە هیچ شێوەیەک باسییان نەکردووە هەروها القصص الواردة في كتب التفسير هەروها مەسەلەی لە ڕووی قیسەسیش قەسەسەکان قەسەس القورئانیە یان قیسەس كقصص كمصدر قصية قصص جمع قصية كبهماش التفاسير كان بعض قصص قرآنيشان كوا كردوا وقد طرح الله لهذا التفسير القبول وكثرت طبعاته وتعددت كواش واي كردوا كوا خواي يعني كردوا كوا تفسير مقبول بلا لا خلق وزور لطبعات طبع كرايو وتندان طبعي كرايو باتن زورش كوا هاتوا بينزم الشد بريزان تفسير ابن عاشور التحرير والتنوير كوائي محمد الطاهر بن عاشور التونسي خرجي تونس بوا صالح زهر سيصتنا وتوسي وفاتي كردوان وهو من أنفس تفاسير المعاصرين لهرات تفسير معاصرة قرينقو باشا كان لبر أوي يعني زور يعني عناية ده بمفردي كلمة يعني ده بني سكتو زور قرينقا ورو غريب القرآن آخر أو زانستا كدوات الباسي ده كين قرينقا تو كلمات القرآن هي ما ناي برق غامضة مبهمة دي اهتمامي بده بلاغة قرآني درس يعني رابردو باسمان كرد قلت من رأي راجح لمسألة إعجاز القرآن بلاغة أساليبي لغة عربية بون منازع زور قرينجي بلاني بلاغي ده أو كساني كده أنا ولا بلاغة هاولدن شارع زابن بلاغي قرآن دتوانن بقرينو سر أو مصدر التحرير والتنوير هروها حل مشكلات التفسير الشيء الكثير الذي لا يكاد أن يجتمع في كتاب مشاكل التفسير كان يشتر بهمان شدة باسي دكاتو زور جرينجي وبابا تجديدات روني دكاتوا وهروها قربي وسيري كان دبيه لمقدمة هر الصورة تجديد اسبي دكام سرتا باسي لا أوي دكاتن ناوكاني السورة يعني سورة تسناوي هي تواتر دي باسي آيات كان دكا باسي المكي والمدني دكا باسي للترتيب أم سورة لروي نزولها كي دابزيا أما جاها مو بوشتانا دكاتن وزور شتي تريج يعني تفسير شي زور بسودا ودطوانين برين يعني لك باس مان كرد وهو من أنفس التفاسير المعاصرين يستاك هابيتن كزور بسو زور باستفادة بو يعني أو كساني كزور زار دبيني كسانك بسيار دكان ضلن بزحمة كامة تفسيري معاصر إنسان يعني وكو بيشنيار دكيت بوي بقارينو ضلين كاكا التحرير والتنوير ابن عاشور زور بسود وزور باستفادة دكري وكو تفسير معاصر كان جرينجي زور بي بدري زالي إن شاء الله كوتاي بمدر سمان دينين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.